واش في خباركم باللي هاد السيد جا من المغرب حتى الكوديفوار بالبيكالا؟ ايه، كيف سمعتي، بالبيكالا. السلام عليكم، أنا محمد مطهور، متطوع في المسيرة الخضراء، وفي العمر ديالي 72 سنة، وأنا قمت بهذه الرحلة هذه من المغرب، موريتانيا، السنغال، غامبي، غيني بيساو، غيني كوناكري، وأنا دابا الحمد لله في كوديفوار، أنا في أبيجان باش نساند المنتخب المغربي. 48 سنة ما شفنا الكاس، ما دينا الكاس، وهذا العام ان شاء الله عندي معايا الكاس للمغرب ان شاء الله. واش ضربت هاد التماره وما ديش الكاس؟ الكاس راني دايو معايا مع السي فوزي لقجع والمدرب ديالنا السي الركراكي. تنحيي جميع اللاعبيه، وان شاء الله الكاس غيتقاتلوا عليه باش يدوه للمغرب. كنت في السنغال ودزت المدينة ديال توبا ودخلت نصلي صلاة الجمعة وخليت التليفون هنا في هذه البلاصة هذه، هنا في ال sac، كان هنا في ال sac محطوط، وجاو حلوا السلسلة وداو التليفون. هذا هو الحادثة اللي وقعت لي، وما عمري وقعت لي في الاسفار ديالي شي حادثه. هذا الحمد لله. الاخوان تياكلوا المشاش، هادو ما خلاو كلاب. تخيلوا معايا الاخوان تياكلوا حتى المشاش. انا تعجبت داك النهار لقيتهم كياكلوا الكلاب ودابا تياكلوا المشاش. مش مسكينه، شو كيداروا لها؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما خلاو مشاش، ما خلاو كلاب، ما خلاو رجلين ديال الدجاج. والله الا عجيبة الدولة هادي، كلشي تياكلو كلشي. ها هو اللي تنقلب عليه، هذا هو ال 33 ديالهم هنايا، اكثر شعبية هنايا ال KTM. الاخوان شوفوا، هو هذا ال KTM. غنسولو الثمن بشحال داير وغتسمعوا بودنيكم كي داير. انا باقي ما عارفش كاع الثمن. هادو الاخوان هما المواطن، هادو بحال قلتي الصانيه ولا خونيش. هذا KTM، KTM C50، الماكينة ديالو صغيره، 50، باقي nouveau. سمع الثمن، لا يقول لي كي داير. صافي ça va. الثمن ديال الموتور هذا في الكوديفوار، هذا C50، ها هو عندك هذا وهذا. الثمن ديالو الاخوان في المغرب تقريبا بحال هذا 33 كيدير شي مليون، مليون والف درهم. هنا في الكوديفوار دايرين ليهم جداد ب 6000 درهم، جداد ب 6000 درهم. ولكن l'avantage اللي عندنا حنا في المغرب كنسوقوا بلا permis. هادو واخا الماكينة صغيرة كيتساقوا ب permis، obligé permis هنايا. اما الاخوان هاد الموتور هادو 6000 درهم، وهاد الكبار هادو هما هنا، هاد الموتور كبير هذا داير 9000 درهم. علاش حنا في المغرب عندنا الموتور غاليين؟ علاش هنا الموتور فابور؟ هذا تخيل معايا، هذا 6000 درهم، 6000 درهم راه كي والو الاخوان جديد. بالنسبة للثمن ديال l'essence هنا في الكوديفوار 14 درهم ونص، في المغرب l'essence عندنا ب 15 درهم، يعني الفرق ديال 10 درهم. l'essence تقريبا بحال بحال.